السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو هو تتمة للفيديو السابق اللي هدرنا فيه على سيستم اي ميثود دو ريزوليسيون. ديجا هدرنا في الفيديو السابق على لا بروميير ميثود اللي هي ميثود دو سبستيتيوشن. بالنسبة لهذا الفيديو غادي نهضروا فيه على لا دوزيام ميثود اللي هي ميثود دو combinaison linéaire. اول حاجه غنبداو بها هي لا ريغل اللي غنعتمدوا عليها بور لا ريزوليسيون ديال ان سيستيم. ريغل شنو كتقول هاد لا ريغل ديالي؟ on ajoute membre à membre. شنو تنقصدو بمومبر؟ ديجا هضرنا عليها في لي زيكواسيون. مومبر ملي كتكون عندي ايكواسيون سو هاد لا فورم، هذا كيتسمى لو بروميير مومبر وهذا تيتسمى لو سكون مومبر. هادو هما لي مومبر. on ajoute membre à membre les deux équations après les avoir multipliées par des coefficients convenablement choisis pour éliminer une des deux inconnues. يعني شنو كنقصدو بهاد لا ريغل هادي؟ قلنا اون اجوت مومبر ا مومبر. ديجا شرحنا شنو هو البروميير مومبر هو لو سكون مومبر. لي دو زيكواسيون ديجا قلنا ان سيستيم تيتكون من دو زيكواسيون. ليكواسيون الاولى اللي هي ا اكس بلس بي y ايغال ا سي، و ليكواسيون الثانيه اللي هي ا بريم اكس plus b prime y égale à c prime. On ajoute membre à membre les deux équations. L'équation هذه l'équation E1 هذه l'équation E2. Les deux équations après les avoir multipliées par des coefficients. شنو تنقصدو بكويفيسيون؟ قلنا ديجا ان هاد a prime راه كتسمى coefficient. يعني لو مومبر اللي مع لانكونو تيتسمى كويفيسيون. هذا كويفيسيون هذا كويفيسيون. هنايا الكويفيسيون ديال اكس هو ا وهنا الكويفيسيون ديال ايغريك هو بي. après les avoir multipliés par des coefficients convenablement choisis pour éliminer une des deux inconnues. يعني إلا بغينا نإليمينيو نمشيو باغ اكزومبل الاكس، لا بغيت نإليميني اكس خاصني تكون عندي هنا مادمت غندير ليهم لا صوم، غندير لا صوم يعني في الاخر غنحصل على واحد النتيجه. مادمت غندير ليهم هادو لا صوم، يعني بالنسبه لي كويفيسيون ديال اكس خصهم يكونوا دي كويفيسيون اوبوزي باش نإليميني اكس وتبقى ليا إيغريك. ولا بغيت هنا نحصل على دي كويفيسيون اوبوزي شنو غندير؟ خاصني نملتيبليي هنا بأ بريم وهنا نملتيبليي بأ. غادي نزيدو نشرحو هادشي في دي زيكزيرسيس. ملي غنملتيبليي هادي بأ بريم على اش غادي نحصل؟
غنحصل على ا بريم ا، وهنايا ا بريم حيت لا ضربت هنايا راه غنضرب هنا، لا ملتيبلييت هاد لو مومبر حتى هاد لو مومبر حتى ملتيبلييه، هنايا ا بريم ا بريم ا بريم، وهنايا ملتيبليينا ب ا، هنايا ا وهنايا ا. يعني ملي غادي نجي ندير لا سوم، ملي غادي نجي ندير هنايا لا سوم، علاش غنحصل هنا كاع ما غنحصل على دي كويفيسيون اوبوزي، بالعكس غادي نحصل على مثلا الا درت هنا ا بريم ا بلس ا بريم ا، غتحصل على 2 ا، يعني هنا خصني نملتيبليي في موان ا، ملي غنملتيبليي في موان غنحصل هنا على موان، غنديرو هنا موان، وهنايا غتكون عندي موان، وهنايا غتكون عندي موان. يعني الا درت لا سوم ديالهم علاش غنحصل على ا بريم ا موان ا بريم ا، حيت هادي اون بو بيرموتي لوردر، ا ا بريم هي نفسها ا بريم ا هي نفسها، يعني هنا علاش غنحصل على 0 هنايا بلس ا بريم باردون بلس a prime b plus ab prime y égale à ac plus moins ac prime. غادي نزيد نشرح هذا الشيء في دي زيكزيرسيس. يعني شنو قلنا لوبجيكتيف ديالنا اننا نحاولوا نإليمينيو سواء اكس ولا نإليمينيو ايغريك باش يبقى ليا في الاخر مجهول واحد. مثلا هنا راه بقى لي غير مجهول واحد، مشات اكس يعني بقات لي غير ايغريك، وباش نحدد هاد ايغريك يعني راه طريقه سهله، ما دمت كنعرف كيفاش نحل المعادله من الدرجه الاولى يمكن لي غادي نحل هاد المعادله هادي. يعني لوبجيكتيف ديالنا من هاد الشيء هي انني نقلب على لو كويفيسيون كونفينابل لي باش نحصل هنايا على دي كويفيسيون اوبوزي، يعني الكويفيسيون ديال اكس نتاع ليكواسيون او 1 تكون اوبوزي للكويفيسيون نتاع ليكواسيون او 2. ومن غادي ندير لا سوم غنإليميني اكس وتبقى ليا ايغريك. هذه هي هادشي هو اللي تتقولوا ليا هاد لا ريغل هادي. غادي ندوزو الاول اكزومبل اللي كيطلبوا منا فيه لا ريزوليوشن ديال هاد لو سيستيم اللي هو 2x - 3y égale à 8 و 3x + 4y égale à -5. اول حاجه كنديروها هي اننا تنحاولوا نحصلوا على دي كويفيسيون اوبوزي سوا ديال x ولا ديال y. لا بغينا نحصلوا على دي كويفيسيون اوبوزي ديال x تنشوفوا هنا فاش غنضربوا هاد لي دو زيكواسيون. يعني هنا الا ضربت هاد ليكواسيون في 3 وهاد ليكواسيون في -2، يعني لا درت لا ملتيبلييت لا بروميير ايكواسيون 3 ولا دوزيام ايكواسيون في -2، علاش غنحصل بالنسبه لاكس؟ بالنسبه لاكس غنحصل على 6x هنايا، وهنا غنحصل على -6x، يعني انني حصلت على دي كويفيسيون اوبوزي دو اكس. غادي نجي هنا وندير لا ملتيبليكاسيون، هنايا 3 في 2 اللي هي 6 x
moins 3 fois 3 اللي هي 9y égale à 8 fois 3 اللي هي 24. ونمشي لا دوزيام ايكواسيون. هذه بالنسبه ل E1 هذه غنسميوها E1 وهذه غنسميها E2. يعني نجي هنا ندير E1 هنايا ندير E2. بالنسبه ل E2 حتى هي غنضربها هنايا في موان 2 غادي نحصل على موان 6x. يعني ها انا حصلت على لي كويفيسيون ديال x اوبوزي بلس هنايا موان في 4 هي هنا موان في 4 هي 8 وعندنا لو سيني موان في بلس دو سيني اوبوزي يعني سيني نيجاتيف y égal à moins 2 في moins 5 اللي هي 10. دابا هنا حققت اول حاجه هي انني حصلت على لي كويفيسيون ديال x راهم اوبوزي. هنا عندي 6 وهنايا موان 6. دابا غادي نجي ثاني حاجه هي انني غادي ندير لاديسيون. غادي ندير لا صوم ديال هاد لي دو زيكواسيون هي اللي قلنا في الراجل اننا كنديرو لا صوم تاع هاد لي دو زيكواسيون. علاش غادي نحصل ملي غندير لا صوم هنا غنحصل على 0x هنا 0 حيت عندنا 6 موان 6 وهنايا غنحصل على هنايا عندي موان 9 وهنايا موان 8 غنحصل على موان 17y هنايا égal à 24 plus 10 هي 34. وبالتالي علاش حصلت على معادله من الدرجه الاولى اللي كنعرف ندير الحل ديالها. دابا غادي نبحث ثالث حاجه هي انني غنحدد لا فالور ديال y انطلاقا من النتيجه اللي حصلنا عليها. الطريقه ديال الحل ديال هذه انني غادي ندير moins 17y sur moins 17 égal هنايا 34 sur moins 17. يعني هادشي هادي مع هادي غتبقى ليا y égal à moins 34 sur 17 c'est-à-dire y égal à moins 2. وحنا حصلنا على y. دابا غادي نحاولوا نحددوا x هي رابع حاجه. هاو نكمل هنايا باردون باش ندير لا ريزوليوشن في بلاصه وحده. يعني هنا حصلت على y égal à 4. دابا شنو رابع حاجه كندير كنعوض هاد y بلا فالور ديالها في وحده من هاد لي دو زيكواسيون. ناخذ باغ اكزومبل ليكواسيون E1 هذه قلنا هي ليكواسيون E1 وهذه هي ليكواسيون E2. نجي هنا ونعوض y بلا فالور ديالها. علاش غنحصل على 2x moins 3 fois moins 2 égal à 8. يعني هي 2x هنايا 3 في moins 2 ديسيني اوبوزي هي moins 6 في moins هي plus 6 égal à 8 c'est-à-dire 2x égal 8. هنا غنديرو moins 6 هنا و moins 6 هنا يعني غنحصل هنا على 2 وبالتالي هنايا x égal à 1. بالتالي حصلنا على السوليوشن. هنا عندي x égal à 1 وهنايا عندي x
وهنا عندي y égale à moins 2, d'où le couple solution هو تنبداو ب x1 et moins 2. دابا هادو هما لي زيتاب اللي كنتبع باش ندير لا ريزوليسيون ديال ان سيستيم بار لا ميثود دو كومبينيزون لينيير. اول حاجه كندير هي انني multiplier chaque équation par un nombre de manière à ce qu'en additionnant les deux équations une des inconnues s'annule. C'est-à-dire يعني انني كنحاول نحصل على deux coefficients opposés. Une fois كنحصل على deux coefficients opposés تنقدر éliminer l'un des deux inconnus. يعني نقدر éliminer x يبقى ليا y ولا نقدر éliminer y ويبقى ليا x. يعني كنحاول انني مهم النتيجه اللي كنحصل عليها بالبروميير ايطاب هي انني تيبقى عندي اون سول انكونو، يعني تيبقى عندي غير انكونو واحد. بالنسبه للطريق ليطاب نيميرو 2 هي انني تنيفيكتوي لاديسيون دي دو سيستيم. هادي ديجا قلناها انني كندير لاديسيون اون فوا كنحصل على دي كويفيسيون اوبوزي كندير لاديسيون باش يتيليميني ليا لان دي دو زانكونو. موراها ليكواسيون نيميرو 3 ريزودر ليكواسيون، يعني اون فوا كان اليميني لان دي دو زانكونو تتبقى ليا واحد ليكواسيون اللي تنقدر ندير الحل ديالها، يعني ايكواسيون سو لا فورم ا اكس ايكال ا بي. هاد ليكواسيون راها ديجا نتاع بروميير دوغري، راه ديجا كنعرف ندير الحل ديالها. ديجا درناه في الفيديو نتاع لي زيكواسيون. يعني الا بغيت ندير الحل ديال هادي يعني انني كنديفيزي هنا باغ ا وهنا كنديفيزي بار ا سنحصل على بي سور ا. يعني اون فوا كتبقى ليا ايكواسيون كتبقى ليا تيبقى ليا انكوني واحد، سواء يكون اكس ولا يكون ايغريك. عندك دو شوا، يعني على حسب الاختيار اللي اختاريت. يعني انا نحصل على اكس غنحصل على ايغريك. اون فوا كنحصل عليها كتبقى ليا هاد لا ريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون فاسيله ديجا. تنعرفوا نديروا لا ريزوليسيون تاع ايكواسيون ديال بروميير دوغري افيك اون سول انكوني. رابع حاجه هي انني اون فوا كنحصل على لا فالور ديال اكس تنجي تنعوضها في لا بروميير ولا لا دوزيام ايكواسيون باش تنحصل على لا فالور ديال لانكونو الاخر اللي بقى ليا. يعني اون فوا كنحصل باغ اكزومبل هنايا لقيت لا فالور ديال اكس تنرجع ليكواسيون ديالي دو ديبار وكنعوض اكس بلا فالور ديالها وكنحصل على لا فالور ديال y او العكس صحيح. يعني نقدر تكون عندي y ونعوضها ونحصل على لا فالور ديال x. هادو هما لي زيتاب اللي كنتبعوهم وديما كنمشيو في لوردر باش تنقدروا نحلو لو سيستيم ديالنا. ندوز الاكزامبل نيميرو 2.
بالنسبة للإكزومبل تيطلبوا منا فيه لا ريزوليسيون تاع هاد لو سيستيم لي 3x بلس 4y إيكال à 32 وهنايا عندي 7x بلس 6y إيكال à 58. هذه هي ليكواسيون E1 وهذه ليكواسيون E2. هذا هو لو سيستيم ديالنا اللي غادي نديرو له لا ريزوليسيون بار لا ميثود دو كومبينيزون لينيير. ليكزامبل الاول خدمنا على اكس، حاولنا اننا نقلبوا على لي كويفيسيون اوبوزي ديال اكس. هنا غنحاولوا نخدموا على ايغريك، يعني مابقاوش خدامين على اكس، غادي ندوزو نخدموا بايغريك. الا بغيت ناليميني ايغريك فاش غادي نضرب لا بروميير ايكواسيون لا دوزيام ايكواسيون باش نحصل على دي كويفيسيون اوبوزي ديال ايغريك. غنضرب هنايا في موان 3 وهنايا غادي نضرب في فوا 2 باش نحصل على دي كويفيسيون اوبوزي. دابا غادي ندير لا ملتيبليكاسيون ديالي. موان 3 في 3 سي 9 سي موان 9 اكس. هنايا موان 3 في 4 سي موان 12. كتبوها كل واحد اخر 12 ايغريك. عندي moins 12y égale à هنايا عندي 32 fois moins 3 هي moins 96. هنا عاوتاني غنضرب في 2. هنايا عندي 7 fois 2 هي 14x. هنا عندي plus 6y fois 2 هي plus 12y égal. بالنسبه لهادو غنحاول نكتب هنايا موان. هنا عندي موان 12 وهنا عندي بلس 12، يعني باش نبين انني حصلت على دي كويفيسيون اوبوزي égal à 116. هذه هي لا بروميير ايتاب، يعني اننا قلنا كنحاولوا نحصلوا على دي كويفيسيون اوبوزي. لا دوزيام ايتاب قلنا اننا كنديروا لاديسيون نتاع لي دو زيكواسيون. اون فوا كندير لاديسيون تاع لي دو زيكواسيون علاش كنحصل؟ هنا عندي موان 9 اكس بلس 14 كنحصل على 5 اكس، وهنا موان 12 هنا بلس 2 12 كنحصل على 0، وهنايا عندي موان 96 بلس 116 كنحصل على 20. وبالتالي تنجي هنا باش نحصل على لا فالور ديال اي على ديال اكس كنديفيزي هنايا باغ 5 ونفس الشيء حتى هنا كنديفيزي باغ 5 وبالتالي كنحصل على اكس ايغال ا 4. هاي كتمشي ليا مع دي و 20 sur 5 هي 4 وبالتالي هذه هي لا بروميير فالور. قلنا اول حاجه كنديرو كنحاول نحصل على دي كوفيسيون اوبوزي. ثاني حاجه كندير لاديسيون. ثالث حاجه هي انني كندير هنا منين ابري هنا من درنا لاديسيون هذه ثالث حاجه هي انني كنحاول ندير لا ريزوليسيون نتاع ليكواسيون ديالي اللي عطاتني هنايا x ايغال ا 4. ورابع حاجه هي انني كنعوض x بلا فالور ديالها في سوا e1 ولا e2 باش نحصل على لا فالور ديال y. نجي باغ اكزومبل نعوضها في e1. هذه هي e1 غنجي نعوض x بلا فالور ديالها غنحصل على 3 فوا 4 3 fois 4 plus 4y égale à 32. يعني هنايا هي 12 c'est-à-dire غنحصل على 12 plus 4y égale à 32.
هنايا عندي، وبالتالي هنا غنحاول نحدد لا فالور ديالي ديال إيكغيك. هنا عندي 4 إيكغيك إيكال، نحيد هنايا 12 ونحيد هنايا 12، غنحصل على 4 إيكغيك إيكال 20. وهنا نقسم على 4، هنا نقسم على 4 وهنا نقسم على 4، وبالتالي غتكون عندي إيكغيك إيكال 5. وبالتالي لو سيستيم a pour solution، نكتب هنايا solution ديالي. لو سيستيم a pour solution le couple x اللي هو 4 و y اللي هو 5، يعني لو couple x y اللي هو 4 5. ونقدر نرجع للمعادلات ديالي الاولى، ولا نقدر نجي للمعادله هنايا لو سيستيم ديالي ونعوض x بلا فالور ديالها و 5 بلا فالور ديالها باش ندير لا فيريفيكاسيون ديالي. ودابا غادي ندوز لاكزامبل نيميرو 3 اللي كيطلبوا منا فيه الحل ديال المعادله 2x بلس 3y ايكال 5. وهنايا 5x بلس 6y ايكال 14. شنو قلنا؟ ديما كنتبعوا هذوك لي زيتاب اللي عطينا. هذه هي ليكواسيون او1 وهذه هي ليكواسيون او2. دائما اول حاجه كطيح ليا في الدين ديالي هي انني كنحاول نقلب على دي كويفيسيون اوبوزي. باش نحصل على دي كويفيسيون اوبوزي شنو كندير؟ هنايا عندي 3 وهنايا عندي 6 وهنا عندي 2 و 5. كنحاول نمشي للحاجه اللي باينه. باغ هنا 3 و 6. شنو نقدر ندير في لا بروميير ايكواسيون باش نحصل على لوبوزي ديال 6؟ يعني غنملتيبليي في موان 2. منين غنملتيبليي في موان 2 علاش غنحصل؟ هنايا موان 2 هي موان 4 x موان 6 y ايكال ا موان 10. هنايا عندي 5x، هادي الثانيه غنخليها هي هذيك 5x باش نبانو ديسيني اوبوزي. هنا عندي موان 6 وهنايا عندي بلس 6 y ايكال ا 14. هذه هي بروميير ايطاب، انني كنضرب في دي تنحاول نقلب على كي نحصل على دي كويفيسيون اوبوزي. موراها كندير لاديسيون. دوزيام ايطاب انني كندير لاديسيون تاع هاد لي دو زيكواسيون. اون فوا كندير لاديسيون علاش كنحصل؟ هنايا عندي موان وهنايا موان 4 و بلس كنحصل على اكس، هادو تيمشيو ليا زيرو. وهنايا عندي موان 10 بلس 14 اللي هي موان 10 بلس 4 هي 4. وبالتالي هنا كنحصل على لا فالور ديال اكس. لا فالور ديال اكس ديالي هي 4. راني درت هنا في نفس الوقت لا ريزوليوشن. هنا ما عنديش سيستم شويه صعيب، جاني ماشي سيستم شويه صعيب، يعني سهله نديرو لا ريزوليوشن ديالو. واخر حاجه اللي هي هنايا كنا راه داخله 3 و 4 كنديرو كنمشيو كنعوضو اكس بلا فالور ديالها سوا او1 ولا سوا او2. غادي نخدموها في او1. غنمشي نعوض اكس بلا فالور ديالها. علاش غنحصل 2 فوا 4
plus 3y égale à 5. يعني هنايا 8 plus 3y égale à 5. هنا غنجي نإليميني 8، ندير هنا موان 8 وهنا ندير موان 8، يعني هادي تفيلي مع هادي، يعني غتبقى ليا 3 زيكس هنايا 5 موان 8 هي موان 3، وبالتالي y égal à moins 1. دو من هنا كنستنتجو أن الحل ديال المعادلة ديالي أولا لو كوبل الكوبل سوليسيون ديالي هو x y égal à 4 et moins 1. ديما تنبدا ب x ونكمل ب y، يعني لا سوليسيون ديال السيستم ديالي هي 4 moins 1، يعني لو كوبل 4 et moins 1.